السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، أهلا وسهلا بكم في حلقتنا اليوم عن موضوع غاية في الأهمية، وهو موضوع تسليم المجرمين، أو كما هو متعارف عليه قضايا الانتربول الدولي. موضوع تسليم المجرمين موضوع غاية في الدقة. طبعا بداية اللفظ نفسه بتاع تسليم المجرمين نعتقد من جانبنا ان المشرع اخطأ في هذه التسمية، او هي تسمية متداولة عن قضايا التعاون القضائي الدولي، لان كلمة مجرمين فيها قسوة على اشخاص من الممكن ان تطلبهم دولة اخرى للتسليم، وقد يكون هؤلاء الأشخاص لا علاقة لهم بتلك الجريمة لا من قريب ولا من بعيد، فمن الأدعى أن نقول تسليم الأشخاص، ولكن احنا بنبدأ بنقول تسليم المجرمين لأنه هو ده المتعارف عليه في كل كتب القانون وحتى في القضايا المعروضة أمام النيابة العامة. يعني إيه تسليم مجرمين؟ بداية لما سمعت كتير قوي على ان ممكن حد يسافر من مكان لمكان ثم يستقر في دولة، والدولة الآتي منها او دولة اخرى بتقول للدولة المقيم فيها هذا الشخص او اللي بيزورها هذا الشخص: احنا عاوزينكم تسلمونا الشخص دوت لانه ارتكب جريمة في بلد سين أو عين أو صاد من البلدان. في هذه الحالة حينما يتم توقيفه أو القبض عليه وإيداعه في الحبس الاحتياطي، يجب ألا يزيد حبسه الاحتياطي عن 48 ساعة، ثم بعدها مباشرة يعرض على النيابة العامة المختصة بالتعاون القضائي الدولي أو الأشخاص المطلوب تسليمهم من خلال الانتربول. بيقول إن الشخص دوت صادر بحقه نشرة حمراء، وهنقول يعني إيه نشرة حمراء والفرق بينها وبين النشرة الزرقاء. النشرة الحمراء يعني بتيجي دولة بتقول للدولة اللي فيها الشخص ده محطوط ليه تهمة، لابد أن يكون هذه التهمة أو الجريمة يزيد مدة الحبس فيها عن سنة. يعني ما ينفعش حد محكوم عليه في جنحة بشهر أو بشهرين يتحط اسمه على قائمة النشرة الحمراء اللي هو الانتربول الدولي. دي حاجة. بعد ما بيتم القبض عليه ب 48 ساعة لازم يعرض على النيابة المختصة. النيابة بتجيبه، بتحقق معاه، بتقول له سين وجيم اسمك، ايه انطباعك او ايه اقوالك على الجريمة المنسوبة اليك والمطلوب في دولة كذا تسليمك اليها. بيقول لهم ان هذه الجريمة غير صحيحة، هذه الجريمة كيدية، او انا ما ارتكبتش هذه الجريمة، او لا علاقة لي بهذه الجريمة لا من قريب ولا من بعيد. ثم لابد أن تسأله النيابة العامة سؤال واضح: هل توافق على تسليمك لهذه الدولة؟ إذا قال أنا مش موافق على تسليمي، هنا النيابة العامة بتستكمل التحقيق معاه وبتعد مذكرة مشفوعة ببعض الوقائع وبتحلها لمحكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشورة لنظر طلب التسليم. محكمة الاستئناف بعدما تستدعي المطلوب تسليمه بحضور محاميه، في هذه الحالة محكمة الاستئناف بعد الاطلاع والمداولة والاطلاع وتقديم كافة الأدلة والدفاع بتقول حكمها: إما بالموافقة على تسليم هذا الشخص للدولة الطالبة تسليمه،
أو إن هي بترفض تسليم هذا الشخص. طيب إذن هنا نستطيع أن نوضح الحالات التي يجب فيها على النيابة العامة قبل إحالة الدعوة إلى المحكمة أو طلب التسليم إلى المحكمة. إيه هي حالات رفض التسليم؟ هنا كلام لابد أن يكون كلام واضح. واحد مطلوب في قضية سياسية أو في رأي سياسي لا يجوز تسليمه. مواطني الدولة لا يجوز تسليمهم ومحاكمتهم في دولة أخرى. الشخص الذي حكم عليه بحكم في ذات القضية المراد تسليمه عليها وقضى مدة العقوبة إذا كان صدر بحقه حكم بالسجن أو إنه صدر بحقه حكم بالبراءة، أو أن هذا الشخص يخشى من تسليمه أن تكون هناك إجراءات قيدية بحقه لا تتمتع فيها المحكمة بالعدالة، لا يجوز تسليمه. الحالات دي حالات أوجدها القانون حفاظا على صحة وحياة الشخص المراد تسليمه، لأن ممكن أن يكون معارض سياسي في دولة والدولة تطلب تسليمه وهو موجود في دولة تانية، هذا لا يجوز. طيب هل يجوز أن الدولة اللي طالبة التسليم تطلب من الدولة اللي الشخص دوت موجود على أرضها إن هي تاخده عشان تسلمه لدولة ثالثة؟ هذا الكلام لا يجوز. يبقى إذن هناك حالات حددها القانون بشكل واضح لا يجوز فيها تسليم الشخص المطلوب تسليمه. مش بس كده، في حالات تانية تراها النيابة العامة من خلال القضية ملف القضية المرسلة إليها إن في تعنت في طلب التسليم، ترفض النيابة العامة التسليم أيضا. طيب إحنا قلنا في حالة إعداد النيابة العامة مذكرة بالوقائع وأحالتها إلى المحكمة، محكمة الاستئناف، طلب التسليم لا ينظر إلا أمام محكمة الاستئناف وفي غرفة المشورة في المداولة يعني. طيب جت المحكمة وقالت حكمها بالتسليم، يستطيع الشخص أن يطعن على هذا الحكم قدام المحكمة العليا، سواء محكمة التمييز أو سواء محكمة النقض، وفي مدة وجيزة جدا من التقرير بهذا الطعن يتم نظر الطعن أمام محكمة التمييز، إما أن هي تؤيد حكم محكمة الاستئناف أو أن هي تلغي حكم محكمة الاستئناف بجواز التسليم أو برفض التسليم. زملائي الأعزاء، موضوع التسليم المجرمين هو موضوع من الخطورة بمكان في مواعيده، مش بس في مواعيده ولكن في الإجراءات التي يعمل بها أمام النيابة العامة أو الإجراءات التي يعمل بها أمام المحكمة التي تنظر ملف التسليم. يعني أمام النيابة العامة بيجي لها ورق محدد جدا ومختصر جدا عن موضوع أو القضية التي تطلب فيها البلد التي تطلب فيها تسليم الشخص من البلد الموجود فيها الشخص، بيديها نبذة وجيزة جدا عن موضوع القضية المراد التسليم عليها، وما فيش وقائع وما فيش أحكام وما فيش كل ده. بتيجي النيابة المفروض بتطلب من سفارة هذه الدولة ممثلة في خارجيتها، بتقول لها لو سمحتي اديني توضيحات أكتر عن هذه القضية حتى أستطيع أنا يعني الاطلاع على حقيقة هذه الجريمة من عدمه. في هذه الحالة المحكمة النيابة
إذا لم تلقى تعاون، لأن كل هذه القضايا، قضايا تسليم المجرمين وقضايا الانتربول، هي تحت عنوان كبير هو التعاون القضائي الدولي. فإذا لم يكن هناك تعاون من هذه الدولة أو السفارة التي تمثل هذه الدولة أو القنصلية التي تمثل هذه الدولة، في هذه الحالة بتقوم النيابة العامة بإخلاء سبيل هذا الشخص وبترفض تسليمه. نفترض ان التسليم الملف الخاص بهذه القضية لم يرد إلى النيابة العامة في خلال 40 يوم من وقت عرض هذا الشخص على النيابة، فورا النيابة العامة بتخلي سبيله. ليه تخلي سبيله؟ لأن النيابة بتعتبرها عدم جدية من البلد التي تطلب استلام هذا الشخص. إذا كنت أنت فعلا معنية بأن هذا الشخص ارتكب جريمة وأنت عاوزة تطبقي العدالة عليه، فمن باب أولى أن تكوني متعاونة لتقديم هذا الملف وما يحوي فيها من أحكام ومن حجج ومن وقائع حتى تطلع عليها النيابة العامة وتقول ساعتها إذا كان بالفعل الدولة ديت عندها حق في استلام هذا الشخص من عدم. وفي هذا السياق احنا يعني نتذكر ما حدث من أيام معدودة في طلب إيطاليا تسليم 4 من ضباط الأمن الوطني المصري إلى القضاء الإيطالي لمحاكمتهم على قضية الطالب الجيني. وفي الحقيقة رغم أن الإعلام المصري تناول هذه القضية تناولا عميقا وعلى مختلف قنواته، إلا إن إحنا ما لقيناش حد طلع يوضح بشكل مفصل وواضح للناس إنه لا يجوز بالقانون وبالدستور بأي حال من الأحوال أن يتم تسليم مواطني الدولة لمحاكمتهم في دولة أخرى، بغض النظر بقى عن تفاصيل القضية وعن موضوعها إيه وإذا كانت صحيحة أو مش صحيحة. مواطني الدولة أيا دولة كانت لا يتم تسليمهم لدولة أخرى لمحاكمتهم، ويستثنى من ذلك التسليم الذي تطلبه المحكمة الجنائية الدولية عن وقائع يعني إبادة جماعية أو وقائع مجرمي حرب أو مسائل في هذا الخصوص. هنا الوضع مختلف. المحكمة الجنائية الدولية وهي محكمة تم تأسيسها بميثاق من الأمم المتحدة، ففي هذه الحالة يتم الاستجابة لهذه المحكمة لأن هي بتمثل عدالة المجتمع الدولي ولا تمثل دولة بعينها. موضوع التسليم موضوع شائق، موضوع واسع، يعني في مبادئ كتير جدا لابد الحديث فيها والتكلم عنها بعمق وتحديد فيها المواعيد بدقة شديدة حتى لا يخطئ زميل من الزملاء في هذه المواعيد وبتكون فيها كارثة. فبطلب منكم بعد انتهاء هذه الحلقة انكم انتوا تدوا لي النقط اللي انتوا قابلتوها في هذه القضايا الخاصة بتسليم المجرمين، وكذلك الثغرات القانونية التي لاحظتموها في ملفات تسليم المجرمين، ويكون لينا مناقشة. وأنا حددت في الحقيقة ساعة يوميا من الساعة 11 للساعة 12، وهرد أنا على كافة الاتصالات الخاصة بهذا الموضوع والاستشارات اللي خاصة بهذا الموضوع تسليم المجرمين، حتى نكون واضحين في بعض النقاط التي لا تتسع وقت الحلقة لمناقشتها. هنستكمل طبعا حلقة تانية لأن الموضوع محتاج
في الحقيقة وقت تاني لاستكماله، وحتى تطلعوا على بنود هذا القانون. وقبل ما اسيبكم عاوز اقول لكم ان يعني في بعض الكتب في الحقيقة اللي تناولت موضوع تسليم المجرمين بشيء من التفصيل والإسهاب. منه كتاب طالع من دائرة القضاء بإمارة أبو ظبي اسمه دليل تسليم المجرمين. في كتاب تاني بالحقيقة عامله الأستاذ الدكتور سليمان عبد المنعم عن تسليم المجرمين، هو كتاب قيم جدا، هو دراسة مقارنة. يعني هذا الكتاب هتستفيدوا منه كتير قوي، لأن في عمق قانوني تقدر انك انت تكتشف من خلاله قضية تسليم المجرمين وبدأت ازاي، ومدى التعاون القضائي الدولي واساسه ايه، وكل المسائل الخاصة بهذا الجانب. في كمان كتاب يعني حقيقي في جوانب العملية والأحكام التي أصدرتها محكمة تمييز دبي في مسألة تسليم المجرمين، وهو كتاب قيم جدا للمستشار بكري عبد الله حسن. كتاب يعني الكتب دي أنا يعني بعرضها عليكم لأنها بالفعل بيتكلم عن موضوع تسليم المجرمين بالشكل انك انت مش هتحتاج بعد كده انك انت تسأل في اي نقطة من النقاط الاخرى. شكرا جزيلا، هنستكمل فيما بعد قريبا بإذن الله هذا الموضوع بتفاصيل، ومنتظر آرائكم وتعليقاتكم اللي ههتم بيها واتصالاتكم اللي هتيجي من خلال التليفون الشخصي اللي هرد عليه شخصيا، اللي هيكون موجود أسفل هذه الحلقة. شكرا جزيلا.